والله الغزل ما اكتب انا. اي والله شما امشي طريق القاه مسدود، ومثل كل يوم ارد لاهلي مخذول، اضم بعيوني خاف تبين دموع كبير وزحمه لو شافوني مذلول. هنا تحير تبقى تدور اعذار، ولو سألوك تسكت يعني شو تقول؟ ما مهتم تبين كل شي ما بيك، وانت بداخلك انسان مقتول. تحاول تنعزل ما تلتقى هواي، تتعذر الناس تقلها مشغول ما عندك، وهاي الدنيا تحتاج والما عنده يحسب روحه مشلول. ترى اصعب شعور تعيش خسران، الاصعب منها ان تعيش مذلول متحطم. واشوف احلامي تنهار وانا ايش عندي بس كلمة هضيمة، اقنع نفسي اقول ان باكر تهون، ما تبقى على حال احسبها غيمة، وصار سنين اقول ان باكر لا ميت ولا فق قلب ضيمة، سقف عندي وحبل بالبيت موجود، موت الله بعد.